أكيد هيجي عليك اليوم اللي تعدي فيه على الجيم، اللي هو الملجأ الأول والأخير للفتي و95% من الناس اللي بيقولوا. هناك بقى ممكن تلاقي الشاب الفورمة اللي عامل نفسه فاهم في أي حاجة وعنده معلومات لأي حد. يا سلام لو سمعك وأنت بتتكلم على الدايت، هتلاقيه داخل عليك الدخلة إياها. يا ابني اسمع مني، لو عايز تخس وتظبط اقطع نشويات، ما تاكلش لا رز ولا مكرونة لمدة أسبوع، هتلاقي خسيت وجسمك ظبط. في الحقيقة إنك لو قطعت نشويات هتلاقي نفسك تعبان وهمدان معظم أوقات اليوم، وفي نفس الوقت تركيزك في أي حاجة هيبقى ضعيف، لأن النشويات هي المصدر الأساسي للطاقة، وفي الآخر بتتحول لجلوكوز اللي هو الغذاء الأساسي للمخ. كنت تعرف كمان إنك لو عايز تحرق دهون لازم تاخد نسبة نشويات في الأكل اللي بتاكله؟ حاول تخلي وجبتك ربع نشويات وربع بروتين ونص خضار، ولو هتاكل النشويات بنسبة كبيرة خليها في فترة الصبح، بكده تبقى قدرت تتحكم في نسبتها وفي مواعيدها. سيبك من اللي بيقولك إنك عشان تخس وتظبط يبقى لازم تقطع نشويات. شاركنا على الفيسبوك وعلى الانستجرام على هاشتاج اخترت صحتي، واعمل تاج لصاحبك الفورمة اللي دايما بيفتي في الجيم.